رايح حوالي فيهم بال 30 عشيره. شيخنا كل من يطالب من عشيرته، 30 واحد سهم، 30 واحد. ما فرد، اذا فردنا ما فرد. هواي والله هواي. 30 كل العشيره. والنعم لك. تقدر تاخذ الملاك. 50. لا، انت لا، اعطيك حصتك، حقك 10. والنعم منك ابو مصطفى، والله يستاهل ابو علي. نعم من ابو علي، والله جبت الخير والنعم منه، الى مواقف، الى مواقف خاصه مواقف التيار، التيار، اي والله نعم منه، مواقف داخل السوالف وخارج السوالف، كل مكان. اخ عزيز، جيت بقى 40 مليون. كيفك حجي؟ احنا تمام خوالك. هاي 10 البرزه. والنعم. احنا ممارس السهم الواحد الواحد. لا لا. لا حصه، مو لا حصه هاي. تختلف. من العماره وتعرف. لا يا غير مكان. لا، احنا من اهل العماره ساكنين بلوج. شوف شنو صار، كنا هسه احنا تحسب السوق. بالديره، بالديره ما اقدر. بس هو قام لك وراك حصه. افلح وصلى على محمد وآل محمد. صل على. انا كل جلسه وكل محفل صراحه اكو دماء سالت على هذا الوطن، دول المفروض يكونوا بالمقدمه. اي نعم. شهداء من الحشد، الشرطه، واستولد جيش، عشائر، الشهداء. تعديل. والله هذول لهم الفضل علينا، والله. بارك الله فيك. هذول لهم فضل علينا، زين، ولا ننسى مرجعيته، ترى ما له فضل علينا. ثم امان هذا البلد، نسال الله ان يحفظ السيد السيستاني في كل المراجع. 10 للشهداء. احنا نريد نحدد الموقف ونخلي مثل ما يقول قطع لهاي الظاهره مال الاحتجاج، الماديات ترى لا تاخذ ولا شيء، صح لو لا؟ انا كل شو ما اريد. ولا طبعا، وإن ترى ال10 ملايين ما نقيم، بس انه نسوي ردع لهذا الشخص المسيء. تدرون ابوه ما موجود ترى. ابوه ما موجود، وقال لي، قلت له عم لا تسوي لي قاعده وتقعد، حتى لو موجود ابوه ما موجود، موجود امامه. مليون. طرفين. توكل على الله، غربان.